دوز عمي سلام. سلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد. والو والو، ما كلينا والو. والو. ما درنا والو. والو. السلام عليكم البنات، ومرحبا بكم معايا من جديد في قناة مطبخ ام صفاء. اليوم غادي نديكم معايا في رحله استكشافيه لواحد المنطقة رائعة اللي جات في اقليم ديال بركان، واللي هي تافوغالت. الصراحة راه منطقة رائعه، ولكن للاسف لقينا عندهم الاشغال كما كتشوفوا معايا، كلشي عندهم هنايا مرون. الصراحة عندهم الاشغال ديال الترميم والبناء، كيعاودوا الاصلاحات لبعض الاشياء، ولكن صراحة منطقة رائعه. من هنا للصيف الجاي ان شاء الله غادي يكونوا سالاو الاصلاحات ديالهم، وغادي تولي منطقة رائعة وسياحيه بامتياز، كيمشيو ليها بزاف ديال الناس. نتوما كما كتشوفوا كلشي عندهم مرون، كيصلحوا الطرقان وبزاف ديال الاشياء اللي كيصلحوا تماك. المهم الصيف الجاي ان شاء الله غادي يكون كلشي هو هذاك. اللي بغى يمشي لهاد المنطقة هذه اللي هي تافوغالت، جات في اقليم ديال بركان، رائعة جدا. كنتمنى تعجبكم هاد الجولة اللي غادي ندير لكم، وفرجه ممتعة للجميع ان شاء الله. والله الا زيد وحده راه نجد لك يدك، بغيتي ما تهضريش معايا. وانتم كما كتشوفوا حنا بدينا الجولة ديالنا، اللي عندهم كيبيعوا هنايا انواع ديال التمور والكرموس اليابس على الاشكال ديالو. وهادو اللي هنايا المقاهي، يعني اللي بغى المطاعم هكا صغيرة، اللي بغى يجلس يطلب شي طويجين هكا ولا شي حاجة. المهم نتوما معنا، يعني جولة خفيفة مع هاد الاصلاحات اللي كاين. بزاف ديال المرافق اللي سدوا، ما قدرناش ندخلوا ليهم. المهم نتوما معنا تشوفوا داكشي اللي شفنا حنا وتشوفوا حتى نتوما. حسام حسام، خليهم هنا ترجعوا. صافي، انا راجع، انا شوفوا كاملين، بغيتكم تحيحوا. خليهم يفسدوا. دوز عمي سلام. سلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد. والو والو، ما كلينا والو. والو. ما درنا والو. والو. وهذا واحد السوق عندهم هنايا كما كتشوفوا معايا، غادي تلقاو فيه كل شيء هنايا، في هذا الشيء ديال الاواني الفخاريه، وفيه يعني كيبيعوا فيه الاعشاب، العسل الحر، كل شيء اللي حبت خاطركم تلقاوها في هذا السوق هذا. يلا نتوما تشوفوا معنا شنو كاين في هذا السوق هذا. ها نتوما كتشوفوا هادشي ديال الفخار هنايا، يعني اللي بغيتوها كتلقاوها. وهادو هنايا يعني الخضاره والعشابه، ودا كيبيعوا العسل الحر وكيبيعوا الاعشاب، جميع الاعشاب تلقاوها هنايا، العسل الحر وايضا التمور، الكرموس، الزيت البلدية، اللوبيا، كل شيء تلقاوه هنايا، والخضار، اي حاجة بغيتوها تلقاوها في هذا السوق هذا. اللي هو شريه. نتمنى تعجبكم هاد الجولة الصغيرة في هذا السوق هذا. الصراحة راه سوق صغير، ولكن اللي بغيتو تلقاوها فيه. بدل بالسيون انا وغرنا. جميع الاعشاب. الاشياء القديمة، الارانب، شحال ديال الارانب. شوفي شوفي هادوك شحال زوينين ابيض. خليوني ندوز الله يرضى عليكم وجلسوا هنايا. صافي ماما، قال العسل. العسل الحر ديال السدرة، هذا عسل السدرة، السوق نسن. الزيتون، كرموس. ما انت كتخاف وليدي ولا كتخاف؟ هادشي هذا ديال النبي. راه يدك. شنو هاد الفاكهة هادي؟ فاكهة التنين. لا ماشي هذا التاني، عطانا العجب زعما. انا راه ما عرفتش شنو هو هذا. المهم اللي كيعرف هاد الفاكهة هادي يقول لي سميتها. شوف شوف شحال هادو. المهم حنا مازال غاديين هنايا نشوفوا. دابا انا ما عوشاش برا. داك راه ولا جايب راسو، قال لك اللي ما شرا يتنزه. comme les accessoires بشرى. كاين سميرات حكيمات سعيدة سمية ما كايناش. ايوا شري وحده. الصراحة حنا ما شرينا والو من هذا الشيء هذا، غير شفنا وصافي يعني فوجنا شوية. وكما قلت لكم كما كيقول المثل، اللي ما شرا يتنزه. هنايا شنو كاين؟ السقيه ديال الماء. شي بومبا لا لا لا، من الوادي من العين عندي. هرا داك القرعة نعطي صافا تشربها. مناظر وارني تفوغلت داي. الاسد تفوغلت. درنا بيسي. كاينين بس تاخذ والله ما نعرف. كتسبع من هذا تشربي لا صافا. سنة. هاك قال قال. صافي خليها غير هكاك شربي. ولا هذا اللي ما بغيتيش؟ صافي كما كتشوفوا حنا خرجنا من داك السوق الصغير اللي قلت لكم، يعني كان تماك مازال مناطق وحدين اخرين ولكن مسدودين على حساب الاشغال البناء اللي عندهم تماك، يعني ما قدرناش نمشيو ليهم. مرة اخرى ان شاء الله. دابا حنايا غادي نمشيو لواحد البلاصة في هذوك المآثر القديمة، واحد قشله ولا ما عرفتش كانت تماك ديال العسكر على ما اظن، من ايامات الاستعمار قديمة، ولكن صراحة جات في موقع رائع جدا، والطريقة ديال البناء ديالها طريقه رائعة. هنايا راه كاين بعض الديور، هنايا كاين الناس ساكنين هنا، كاين الديور اللي ساكنين فيهم الناس، وكاين الديور اللي فحال الا مهجورة ما كاين فيها حد. صافي دابا حنا غادي نوصلوا ونوريكم. انا عطشان. ها حنايا دابا هنايا دخلنا كما كتشوفوا، هذه هي جات هنايا في واحد الموقع رائع جدا. والمهم نخليكم تستكشفوا معنا داكشي اللي استكشفنا حنايا حتى نتوما تشوفوا معنا، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنسوناش من الاشتراك في القناة، وايضا تفعلوا جرس التنبيهات باش يوصل لكم كل جديد، وايضا ما تنسوناش من اللايك. راه ما اظن راه كانت قشله ديال العسكر. كنتمنى لكم فرجه ممتعة ان شاء الله. اي والله اعلم، راه باينة غير قشله وصافي. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله بسم الله بسم الله. راه هادشي غير لمحبين المغامرة، هما اللي صلح لهم هادشي هذا. بسم الله. هادشي كيذكرني بحال داك الالعاب ديال القنص في زمان الحرب العالمية الثانية. والله الا بحال هكا كتلقى مهرس داك الشيء مخربق، وكتبقى تدخل من الباب كدا السرجم. بسم الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اجي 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 نمشيو لهاد. واعر تكتشف هادشي ديال المآثر القديمة. بسم الله. المهم راه هادشي هذا كله هنايا ديور. ياه المهم راه غادي ندير لكم جولة كاملة في هاد القشلة هادي قديمة هادي على ما أظن من أيامات الاستعمار. حتى هادشي كله هنا ولا خراب في خرابي. يا قداش هادي كبيرة. ولكن صراحة راه جات في موقع رائع جدا، يعني في ذاك الوقت كانت هاد البلاصة هادي رائعة قبل ما يريب هاد الشيء هذا كله. كانت تخيلها كيفاش كانت. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فين غادي؟ ما تدخلش تماك. هي واحدة أخرى هنايا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. المهم كانوا هنا بيوتا وطواليطات أعزكم الله. هاد الولد عندي ما كيخافش نهائيا. زيد خرج. راها مشات لهنا، مشات. واعر هاد الشيء هذا. كيطل هنايا على هاد المناظر هادو، المناظر اللي جد خلابة. شي حاجة بس الحديد ما عطانا علاش بدا الحديد. بسم الله بسم الله. قاون دا 100% حفر شي الكازن شي حاجة. والله لا هي هادشي. حيد نشوف. داروا هنايا القبة. قبقوبه. هذه طريقه باش بناو هاد اللعيبة دائريه، ولكن كتحت الثلج هنا. سوق كاملة الدنيا. لا بزاف هذا باش نزيد الشوارع. الشوطه طويلة قوية. غالبا جا مستودع الاسلحة. نفق تحت الارض، المخبأ السري. هذا كان كيخرجوا منه غالبا الاسلحة، غالبا كيخرجوا منه. ما بقاش كما كان. ما عرفتش راه هي الباب فين كاين. راه كاين هنا الدروج منين كانوا كيهبطوا، كاين الباب لهيه، راه الباب فين مسدودة بالحصر. راه هي تحت هذيك. هذه دابا تلقاها غادي لتحت، مازال محلولة. دابا نهبطوا نمشيو لتما ولا انا ما نهبطش بعد. تلقى دابا هذيك كتمشي لتحت هاد البلايص كلهم، المستكشفين باقيلا كتطلع لشي قشله اخرى هنا ولا شي مخرج سري اثناء الازمات. هكاك التليفون ديالك تما كيشوفوا شنو كاين فين كتخرج هذيك. عندك الطيح هنايا. الديور فاش كانوا كيسكنوا. راه كلشي قديم الصراحة. لا سمح دار باربا صافي بدا غادي تكشم السيمات كي سويد وغادي يسكن. بسم الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ديور فاش كانوا ساكنين هما هادو. واعر هادشي ديال الاستكشاف الصراحة. خص تجي هنا ناشيونال جيوغرافيك هي اللي تجي لهاد البلاصة هادي وتعاود التصميم والترميم وتبين لينا كيفاش كان في القديم. الصراحة كان رائع، مكان ولا اروع. ماما حتى انا بغيت نشوف، انا كاع ما شفت. راه انت غادي مع باباك، راه هو دخل لي، علاش ما دخلتيش معاه؟ بابا انا ما بابا دخل لهنا. راه دخل لهيه. دخل لهنا. بابا فينك؟ صراحة هادشي هذا قديم. ديال الباب هنايا. يلا مشوف. اش بغيتو نتوما غتدخلوا هنايا؟ واش بنيتكم؟ مشى بابا هنا. داكشي اللي كانوا كيديروا. بشوية. الشجرة ديال الكرموس. اش غادي نوريك؟ ها اش غادي ندير؟ راه كنتخيل هادشي هذا كيفاش كان في القديم. الصراحة رائع هاد الطريقة ديال البني، جميل جدا. ال cheminée، راه ال cheminée فين كان كيديروا العافية، المدخل. المدخنه. هنا. حيدوا من نتوما. وما نسمعهم في الصباح هنا. انا حنا المدخنه. وصح رسها. لا. الصراحة رائع هادشي هذا. خرجنا هذيك الشيء خطيرة بزاف. زيد خرجوا. هذه الطواليت وقيله اللي كانت كوزينه، داكشي غير بيت وطواليت وكوزينه، داكشي دوق. لا طواليت لا كوزينة.